عنجر يا عنجر، عنجر بالشتاء كانت ولا اروع من هيك، واذا ما حضرتوا الحلقة عم بتروحوا عليكم كثير. رجعنا على عنجر بالصيفيه، بس مش على المطاعم، رجعنا على عنجر الزراعة، عنجر المي، عنجر المناظر كثير حلوة، عنجر بتاخذ العقل. المشوار ببلش هلا، ومثل العادة قافوا بعده نايم، جيت وعي. افو واعي وبنشاط. مش عيوني بعد. يلا عنجر بلش برمي. يلا بس قصر، قال لي امبارح قلت له بدي اطلع بكير، قال لي بكير مين؟ على الساعة 10 ما حدا بيمشي على الطريق، وصدقت الفرن حتى بعده مسكر. فبنشرب قهوة قبل ما نبلش، كوكو ناطرتنا. عفو، وانت عم تزرع شيء او بس بالمطعم؟ هلا بالبيت زرعين شوي هيك للعيلة، نحن بنزرع يعني فجل وخيار وهيك بندورة مثل كل البيوت. بس انا عم بتخصص، عم بدرس الدراسة تبع ازرع جوز. بدي ازرع شجرات جوز، لانه الجوز صار كثير مهم هلا، وشجره مهم وبيطلع كثير بعنجر، يعني الارض هون بيحمل يطلع شجرة جوز، مشان هيك. نحن مدام كواد، عائلة لاكش دريان، ابني بوغوس، جوزي الله يرحمه كوكو. نحن فتحنا هون صار 30 سنة. كله بيحبوا هون، نحن بيحبوا كل العالم. طلعوا زعترات، زعترات مش معقولين، زعترات سفنجة، تخت، مخدية، زعترات غناية، الخميرة شبعانة مزبوط، منفخة مزبوط، والزعتر والزيت شربنته العجينة. فساعة تكتشوها بتحسوا شيء عم بيفقع بين اسنان، بيزكزك سقف الحلق، بحرقس اللسان. Unbelievable, addictive. لقمة اثنين بيطلع بالكم، تلحسوا شفايفكم. Unbelievable. عم تروق وصفت سيارة قدام المحل. خليني افرجيكم اياها اول شيء. كان عنده collections، بس مش حيالا collections. قلت له دخلك بس بتجمع امريكاني؟ قال لي ايش انا بسوق مكنات خياطة يعني. so بس امريكاني 100%، وكلهم 100% شركي، ما في شيء مركب على شيء. لا لا، الارقام على بعضهم، الدولاب المضبوط. هول الناس فيها تشوفهم ولا بس هول عندك بالبيت بالجراج؟ لا انا بسوقهم كل شهر شهرين بسوق وحده، واذا طلعت على الجبل هون طلع هيك بسوقها. so هول عندكم chance انكم عم تتمشوا بعنجر وتطلع قدامكم السيارة وتشوفوها. فرجيتني Trans Am، Trans Am و GTO، GTO، وهيدي Dodge Challenger. انا السنة الماضية جيت لهون، حبيتها كثير ريس، وحسيت حالي عندي بالبيت. عملنا حلقة بالشتاء وقلت لي شو جاي تعمل بالشتاء؟ قلت لك بحب الشتوية، بس وعدتك ارجع بالصيفيه وهلا رجعت. اليوم عنجر يمكن شهرت اخر 10 سنين او 20 سنة بمطاعم، مطاعم كثير عالم فتحت مطاعم. هلا البلد هو كله سوا رجع على الزراعة، وانتم كنتم محضرين مهيئين. عنجر تمتلك 1085 شقفة ارض، كلهم 7000 متر بالتساوي. هول نحن بنسميهم للري. وعندنا كمان 1085 شقفة، كل شقفة 4000 متر يعني 4 درهم، هول بنسميهم بعل. كمان لكل عائلة عطوه هذا شقفة 7000 وشقفة 4000. عندنا إمكانيات لتأهيل زراعة مميزة، بمعنى أنه عندنا أراضي شاسعة وواسعة كثير، عندنا مي نظيف، نحن بنزرع وبنسقي البساتين من المي اللي نحن بنشربه. هي نقطة على السطر يعني. بين الترويقة والترويقة وقفنا تنجيب السمكات، سمكات الغدا. رجعنا على زيت المحل اللي تعرفت عليه شتوية الماضي، هالنهر يلي ال truite عايشه فيه على الطريقة الطبيعية. يلا هات نشوف كيف بيشيلوا السمك. السمكة اللي بتشيلها الاكل قديش لازم يكون وزنها؟ 330 جرام، هذا ال minimum. ايه هذا اكثر شيء بيطلبون مثل هاي. وهيدا السمك ال truite saumonnée لونه مثل ال saumon. ايه بدنا ناخذهم عايشين؟ ايه بناخذهم عايشين كرمال ناكلهم اكثر fresh، وبناكلهم نايين كمان. بناكلهم نايين. بتعرف تقص سمكة؟ تعلمت هذيك المرة. يا ها طلعنا الدنيا، طلعنا الدنيا، سكرنا. خليك باللحمة. مرحبا. مرحبا. والله قالوا لي في ترويقه غير شكل تحت الشجرة بهيك اجواء. من ترويقه مثل ما بيقول انطوني، من ترويقه لترويقه. هون عمي عامل فول، فبدكم تيجوا ياكل انطوني فول. جينا على السريع عم ناكل الفول على السريع، واكيد قاطفين النعناع والفجل وهدول كله بالجنينه. كله من الجنينة. ايه هول البيضات إيه؟ عنا من الجنينة، من بيض كيف بياكلون؟ ها؟ كيف بياكلون؟ مرت الوادي قلت لي سبقيني لاحق. هيدا الخبز اول شيء. بلا ما ترتش قميصنا. هيك ها غير شكل. مكتوب քաղէ կեր, անուշ ըլլայ، يعني اقطف وكل وبصحتين. هون مكتوب ուրիշին ալ բաժին ձգէ، واترك شوي لغيرك كمان. جينا هلا على من اعلى جبال عنجر. هون في عنا خينا خجاج، هو زارع فريز، هو اختصاصه فريز، بده يفسرنا شوي عن الفريز، كيف تزرع، كيف شو بتعمل، خبرنا. هي فريز أرديان، جبنا شتلات من هولندا. هي اسمه Sweet Anne، والفريز جبلي، بحب الطقس الجبلية. تقريبا كم كيلو بيعملوا لك بالسنة؟ 10 أطنان. 10 أطنان فريز، organic فريز 100% natural. كأنكم عم تاكلوا strawberry فريز مع معلقة سكر، هالقد sweet وهالقد طيبة. 71 995 3 80. بتجوا لهون وبتقطفون، لا مش انتم بتقطفون، هو بقطفكم اياهم بتاخذوهم fresh. الفرق ال organic ومش organic، المش organic سريع وما بيكون كتير concentrated الفيتامينات. المش organic بياخد وقت، والوقت كله ليسحب المكونات والتغذية من الارض. الناس بيقولوا انه كبير organic، ما بيكون كبير، ما خص القياس. شو حلو، خجاك صار له هون سنتين، بس تخيلوا قديش ال dénivellation، قديش ال pente هالقد على الجبل، وكل نهار بيمشي بينزل بيطلع بينزل بيطلع، حتى هول الصخور الجبال اللي شايفينهم وراي هو معمرهم، وعاروي بيعمل شغل كتير نظيف. فروج، شو عم نعمل هون؟ خبرني شو عم تعملوا. مزرعة دود. مزرعة دود. مزرعة جديدة بلبنان. جديد بلبنان، بأول، نحن صرنا أكثر من 4 سنين. okay. مبلشين، بس ما فتنا، هلا عملنا فيسبوك لأنه ما عندنا كميات منيح، بس هلا بلش إنتاج منيح. Californian red wiggles، هيدا أحسن composter، في غير أصناف كمان، بس نحن أملنا هيدا النوعية. فواكه، خضرة، زبل بقر، ورق تبع الشجر، شو بيطلع من البيوت؟ أول شيء بنعمل composting. okay. مشان يكون هين للدود. يعني بتاخذ composting بتحطه الريحة عم نشمها. ايه هو اصلا هيدا طبيعيا vermiculture، المواد اللي بيطلع منه احسن organic fertilizer بالعالم. هلا نحن اليوم بلبنان الناس عم تعمل composting بلا الدودات. بلا دود. فالدود عم تزيد زيادة. عالميا معروف شيء $1000، بس نحن سنة انا صار 4 سنين عم ببيع. okay. هون عم نبيع $500. إيه؟ بس هالسنة لانه غلا ومزارع، وضع المزارع بنعرف وكل شيء غلا. إيه؟ عم نعمل 1,250,000 طن. عن عجقة العالم اخر 10 سنين، نرش وجيب واستورد وكب، وهلا رجعنا كلنا على الاساس، على الطبيعة مثل ما كان جدودنا يشتغلوا. زراعة. هيدا final product، خلينا نبلش. هيدا final product، يعني بعد ما شفتوا جوا الوسخ والاكل والدود، هون انتم رح تشتروه ما في دود. إيه ما في دود. بتاخذون كيس بالطن 1,200,000 ليرة يا بلاش. عن جد بلاش، عن جد بلاش. 250. طيب ومثل ما عم تلاقيهم، شو فيهم فيتامينات للارض؟ هيدا ال NPK، نترات فوسفات بوتاس، موجود اللي بينباع بالاكياس مكتوب عشرينات او شو اسمه، يلي كنا نجيبه من برا. ايه chemical، بس هذا organic 100% organic. شو تعلمنا؟ اهم شيء تعلمنا انه فيكم انتم تكونوا عم بتشاركوا بهيدا الشيء، اذا بعتوا ال waste، ال organic waste تبعكم من البيت لهون، طلعوا هول organic waste حتى الكرتون كلهم بياكلون، يعني اذا جبنا كل مكبات لبنان وكل زبالاتنا حطيناهم فينا نستفيد منهم ونعمل منهم كومبوست كرمال الزريعه، بدل ما نروح نطمهم على الفاضي هن والحديدات وكل شيء قرف. يعني في حل لكل شيء، بدنا بس نطلع عليه. كيفك؟ يلا دغري، نحن وين؟ هيك انت مين؟ شو عم نعمل؟ شفت انه الخضرة وين ما كان وكنت هلا عم تجيب، خبرنا عنك. عني انا اسمي باباش تشاباليان، مزارع organic، يعني بتاعته عضوية بدون اسمده بدون. كم سنة صار لك؟ شي 20 سنة. 20 سنة organic، يعني انت بلشت ايام اللي ما كان حدا بعد يسال. بتزرع كل شيء؟ حاليا كل شيء اللي بينبت عنا بهالمنطقه. ايه. شو يعني organic؟ organic ارض نظيفة، مي نظيفة، بدون كيماويات، بدون اسمده، بدون رش، بدون رش. وبده يكون الجيران تبعك كمان organic. ايه. ف organic مش حيلا واحد عنده بالكون إيه وحده بيقطع تراكتورات وكاميونات بيقول لك organic. Organic فيها تعب كثير. إيه. طب اليوم الواحد كيف بياخذ القرار اذا بده يروح زراعة تقليدية او بده يروح زراعة organic؟ ايه بس اذا كمان بدك تدعي لواحد على اليوم قل له اعمل مزارع، خلص تقضي على الزلمة، يعني لا بيكون عنده الليل لا نهار لا عيد لا شيء. Organic بده يتحمل، عنده خسارة اكثر من ربح. بس هلا انا مثلا عم بشتغل، بس مش عم بروح بشتغل عند العالم، الخسارة لسكر بهاي. عرفت كيف؟ انه ما في ينتكر انه organic خلص امن، انه عندك مشاكله اكثر. هلا مثلا غير اللي بيزرع مثلا بيجيب دواء حقه 5000 بيرشها بينجح عنده الموسم، بس انت عندك خلص راح انضرب. بتكل على ربك. ايه. هلا فهمت المعزاية شو بتحس كل شيء. حتى organic ما بدهم تنظيف، طبيعية 100%، جايين من الحرش من السهل، لانه نضاف، لانه مش مرشوشين بيتاكلوا دغري هيك. اذا حدا بده يشتري من عندك دغري، او اذا شي حدا عنده محل وعم بفتش على organic، رقم التليفون 03 496 413. Great. بدي اقوله بتطلعوا على عنجر، ناس هي بتجي بتحمل او انت بتنزلهم على بيروت؟ ايه هن بيجي. حسيت حالي Bugs Bunny. بالجزرة في طعمة الأرض، طعمة التراب. فهمتوا ليش الأرنب بحبهم؟ وما عم بيحط نظارات. What's up dog? شيء تعلمته آخر فترة، فقلت يلا بحط إيدي بالموضوع وبلش ساعد بهالأراضي. شوي شوي نخلص الأمور. يلا ما شغلت. خلينا نكفي نتعرف على ال next person. أنا اسمي كارولين مدام بامبوكيان. تقريبا هون في 3000. 3000 اللي بينزرعوا يعني. طيب شو هي الفكرة، كيف بلشت وين صرتوا فيها؟ الفكرة بلشت انه نحن بدنا ناكل healthy اليوم. okay، so بدنا شيء يكون من الارض، ما نحط له اشياء كيماوية مصطنعه، تكون اشياء عم بياخذ هو ال vitamins تبعه من الارض. so بلشنا شوي شوي، اول سنة زرعنا شوي. كيس النايلون ليش بحطوه بالنص بس؟ كيس النايلون بنحطه نحن مطرح ما بدنا نزرع الشتله، لحتى الحشيش اللي بيطلع غريبة اللي بيطلع بري بقلب الارض ما يأذي الشتله ويموتها. impressive، شو طيبين. عفو، رح تاكل سمك انت بعدين. شوفوا بالفلومه بحطوهم للاحصنه او للبقر. للبقر او. وهلا صارت على الموضة بحطوهم ديكور ببيروت بالبيوت مشان الكهرباء تبعد عنهم. طيب كيف هي بتشتغل مكنه؟ هاي الخيطان. عظيم، لكن هي بتكبس، بتخزق وبتربط. الارض بيستفيدوا منها كثير. مرة قمح خلصنا، بعدين كلها بترجع تنكش، بتنزرع خضرة، بيخلص موسم الخضرة بترجع الشتوية، بنرجع قمح عن جديد. هيك كل ارض فيها موسمين، بحطوهم بجمعوهم وبيروحوا علف البقر. دقيقة دقيقة بس، روق، عندي 3 اولاد بدك تنتبه، وبدنا نجرب ما نوقع بالمي، بس لانه الكاميرات اذا راحوا ببطل فينا نصور ونفرجيهم شو عم نعمل. نحن اخذنا الكاياك وهلا وصلنا، ناطرنا افو قدام كرمال كرمال نتغدى. فبالنهر بعنجر عم نجرب، بس ما بعرف ليش هذا الكاياك شوي بهز كثير. طلع يعني ال équilibre تبعه شوي عاطل. أنا اسمي آفو أوهانس حلجيان، أنا I'm the chef و owner مطعم أوهانس. عجبتنا هيدي، صاحباتها حلوين. صح، ايه مشان ما ينتزع البقية للصورة. لا بس البكيني تبعها حلو. حلوين. طيب انت ذوقك غير ذوقي. طب خلص صورناه حلو كثير، حلو صح، فينا ننزعه. لا طب خذ وحده، خذ نص نص انت. يلا ليك كيف لاحظت كيف هلا باكل هول حريت؟ بروح ركض على البيت يعني؟ لا لا، بس انت ما لاحظت كيف دابوا دوابين، دابوا دوابين. شوف yes بتمصمص وتمصمص. مش هيك عم بيصير؟ صح هيك عم بيصير. بيرشوا من برا، حامضين، ملحين، حارين، crispy كمان، and crispy. wow شو طيبين. wow. لكن انت كنت معلم الكباب، هلا صرت معلم السمك. انا معلم بكل شيء له علاقة بالشوي، okay؟ له علاقة بالشرقي. قد ما بحب بلدي، قد ما بحب المطبخ بلدي اللبناني العربي الارمني، كل شيء بقدر اعمل ناجح، يعني بيطلعوا من قلبي. عنجر amazing. عنجر بالشتاء فلت من هون منبهر، بالصيفية فالل من هون ما عم صدق اللي شفته. هول الدود game changer، مش معقول. الزراعة ولا أروع من هيك، المي، النهر، الشمس، الشجر، Unbelievable. سنة الزراعة اكيد شو عم نتعلم شغله كثير مهمة، بس لازم ننتبه، ما بدنا نوصل اخر الصيفية وما يكون في مي، فضروري نبلش ننتبه ونصرف مي اقل. بدنا ننتبه، ومش كل حدا عنده شقفة ارض بلش يزرع كيف ما كان، بدها شغل، بدها وقت، بدكم تربوها مثل كانه عم تربوا اولادكم. الزراعة رح ترجعنا على الاساس، الزراعة رح ترجع لبنان على الاصول، الزراعة رح تنقذ لبنان، بس بدنا ننتبه ونفوت فيها شوي شوي. ان شاء الله كل لبنان يصير organic، ان شاء الله كل لبنان وكل اراضيه تتنظف، مهم نحن نشتغل بضمير وننتبه لهيدي الارض. من احلى بلد بالعالم، حلقة عنجر بتخلص هلا، بنلتقى بكره بحلقة جديدة من منطقة جديدة بأحلى بلد بالعالم. يلا 9:30 على بيروت بنبلش.